Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre science dont j'ai de quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne. خطورة بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. إذا ces photos confirment les dangers des déchets. هذه الصور كما تلاحظون تعبر عن مدى خطورة النفايات في حياتنا اليومية. إذا نحاول نجاوب la première explication. Les déchets domestiques المنزلية et industrielle الصناعية sont constitués de différents matériaux. يعني هذوك النفايات المنزلية والصناعية تتكون من عدة مواد كوم البلاستيك هو البلاستيك، لو كارتون هو الكرتون، لو فيغ هو الزجاج. ندوزو للفقرة الثانية. إذا لي ديشي دوريجين ناتوريل يعني النفايات من أصل طبيعي بحال لو بوا يعني هو الخشب، لو بابي هو الورق، سون بيوديغرادابل هذه سميتها بيوديغرادابل هي قابلة للتحلل. إذن هادو اللي كيكونوا من أصل طبيعي كيقدر يتحللوا مزيانين نخدموا بهم من بعد نعرفوا. Il se décompose dans la nature par des micro-organismes. تتحلل بواسطة الكائنات الحية الدقيقة. هذه كتسمى الكائنات الحية الدقيقة بحال البكتيريا ولي شامبينيون هو هذاك الفطر. إذا هذه وضحناها. نشوفوا هذه الفقرة لي ديشي بولي لو سول اي لو. يعني هنايا النفايات تلوث التربة والمياه. ils peuvent être entraînés par la pluie يعني تقدر تنتقل بواسطة المطر إلى بحيرات par la pluie vers les lacs, les rivières, les nappes phréatiques et les mers. إذا النفايات تلوث التربة والمياه تنتقل بواسطة المطر إلى البحيرات والأنهار والفرش المائية الجوفية والبحار. إذا هذه الفقرة نشوفوا هذه الفقرة. نشوف الفقرة الأخرى. Les gaz dégagés par la combustion des déchets peuvent contribuer à la pollution de l'air. إذا نترجمها لكم. إذا الغازات المنبعثة من خلال احتراق النفايات يمكن أن تساهم في تلوث الهواء. نشوفوا آخر جملة. La contamination du sol, de l'air et de l'eau par les déchets. إذا هنا تلوث التربة والهواء والمياه بواسطة النفايات peut nuire à la santé quand on respire de l'air pollué. إذا هنا هاد تلوث التربة والهواء والمياه بواسطة النفايات يمكن أن تضر بالصحة عندما نتنفس الهواء الملوث. quand on boit de l'eau polluée عندما نشرب الماء الملوث. quand on joue sur un sol pollué عندما نلعب فوق تربة ملوثة. ou lorsqu'on consomme des produits cultivés dans les sols pollués. أو عندما نستهلك بعض المنتوجات المزروعة في التربة الملوثة. voilà pour cette photo. Pour le deuxième paragraphe, traitement des déchets يعني معالجة النفايات. la valorisation des déchets تثمين أو استعادة النفايات أو استرداد النفايات. Donc, comme vous voyez dans les photos, on a plusieurs méthodes pour valorisation des déchets يعني استرداد النفايات كنصنعوا منها des autres objets. Bon, pour le premier paragraphe نحاولوا نشرحوا شوية هذه النقط. النقطة الأولى le traitement de chaque type aux catégories de déchets pour permettre de limiter leur effet. هذه المهم هنا تعبر عن الصورة. إذا نشوف البروميير باراغراف هي هذه valorisation des matières par le recyclage. استرداد هذه valorisation هي استرداد عقل لا استرداد المواد par le recyclage. le recyclage هو عملية التدوير.
استرداد المواد عن طريق عملية التدوير. Voilà pour ce paragraphe. إذا النقطة الأولى: le recyclage joue un rôle important dans la réduction de la quantité de déchets. بطبيعة الحال إعادة التدوير تقلص من كمية النفايات. نشوفوا هذه: les matériaux récupérés servent à fabriquer de nouveaux objets. يعني المواد التي تم استردادها تساعد لصنع أشياء جديدة. ونحاول نشوفوا على حسب مثال par exemple le verre. إذا récupérer et broyer c'est le cassin qui fondé et réalisé dans la fabrication du bouteille. إذا بالنسبة هنا كنديرو سحق الزجاج الذي تم استرداده، كنستعملو هذاك الكسارة ديالو هو لو كاسان هي الكسارة لصنع قارورة جديدة. إذا بالنسبة هذا لو الزجاج. نشوفو بالنسبة لهذا لي ميتو سون إيغالمون فوندي هما يعني الذوبان ديالهم. اش كنديرو زعما بالنسبة لنا إذابة الفلزات التي تم استردادها. وناخذ على حساب مثال لاسي، et surtout employé dans la fabrication comme des carters de voitures et des cadres de fenêtres. إذا هنا على سبيل المثال لاسي هو الصلب، يستعمل لصناعة قضبان حديدية. هاد الفيغ بيطون هو قضبان حديدية للبناء، أو إطارات ديال الإطارات ديال النوافذ. إذا نحاول نشوفو بالنسبة لي بابي كارطون. لي بابي كارطون ان كونديسيون كي سوا با سويي، يعني بالنسبة لاستعمال الورق والكارطون غير الملطخ. يعني نقدروا نستعملوا هذاك الورق والكارطون اللي يتلاح في النفايات، ولكن يكون بشريطة أنه غير ملطخ. permettre de produire de nouveau de papier ديال زومبالاج. يعني كنستعمل داك الورق والكارطون غير ملطخ لصناعة ورق جديد أو قطع التغليف، هذاك المبالاج. بالنسبة لماتيغ بلاستيك، lavés et broyés sont réduits en poudre ou en granulés. إذا هنا بالنسبة بعد غسل وسحق المواد البلاستيكية حتى تصبح مسحوقة أو حبيبات. أنا كنحاول نترجم لكم باش تفهموا. على حسب سبيل المثال مثلا هاد le PET ها هو. Le PET est utilisé pour le rembourrage des vêtements ou des couettes. مثلا هذاك البي واحد النوع من البلاستيك يستعمل لصنع حشوة الملابس أو قطع التغليف. بالنسبة للبي اتش دي، le PEHD est recyclé en bidon ou en gaine de protection du câble électrique. على سبيل المثال هذاك PEHD تستعمل لصناعة أغلفة واقية للأسلاك الكهربائية. Voilà pour ce deuxième paragraphe. بالنسبة للدوزيام valorisation organique des matériaux، استرداد المواد العضوية. هاهي استرداد المواد العضوية. إذن هنا les matières organiques naturelles peuvent servir de compostage. أنا نوضح لكم شنو الكومبوستاج par le biais de micro-organismes pour produire des composts utiles pour l'agriculture. إذا هنا المواد العضوية هذه كتسمى المواد العضوية. إذا المواد العضوية طبيعية يمكن أن تخضع لعملية التسميد. الكومبوستاج هو التسميد من خلال هذا اللوبية، من خلال الكائنات الحية الدقيقة الميكرو أورغانيزم بور برودوير، يعني لإنتاج لو كومبوست هو السماد المفيد
الزراعة. فوالا راك تشوف الصورة كتوضح. بالنسبة للثالثا، إذا هنا ثالثا فالوريزاسيون إنرجيتيك باغ لانسينيغاسيون. إذا هنا استرداد الطاقة، استرداد الطاقة عن طريق الحرق. لانسينيغاسيون هي الحرق. إذا هنا لو ريست دي ديشي إي بغولي، ها هي dans des incinérateurs. Cela permet de récupérer la chaleur pour le chauffage d'habitation, de serre ou pour produire des électricités. إذا لو ريست دي ديشي هو باقي النفايات يتم حرقها في محارق خاصة. هذو محارق خاصة انسينيراتور. وهذا الشيء يساعد على استرداد لا شالور، هو الطاقة، من أجل التدفئة، لو شوفاج دابيتاسيون، التدفئة، أو من أجل المزارع البلاستيكية، أو صنع الكهرباء، كما تلاحظون في هذه الصورة هما، هذه الصورة وهذه الصورة. بالنسبة لآخر فقرة، بريزيرفي لا سونتي اي لونفيرونمون، المحافظة على الصحة والبيئة. إذا la gestion des déchets devrait être l'affaire de tous. إذا إدارة المخلفات هي دور على كل فرد من المجتمع. Des comportements citoyens doivent être adoptés pour préserver l'environnement et la santé. يعني سلوك لي comportements citoyens هو سلوك المواطن، تساعد على الحفاظ على البيئة والصحة. إذا نشوفوا بعض السلوكات. إذا بعض السلوكات المهمة هي السلوك الأول، برودويغ موان دو ديشي. إذا إنتاج نفايات أقل، منحاولوش نكترو من النفايات. بالنسبة لهنا يوتيليزي أو ماكسيموم دي ماتيريو بيو ديغرادابل، نحاولو نستعملو هذوك المواد القابلة للتحلل، بحال الخشب وبحال الورق. هذا دغيا كيتحلو في الطبيعة، ماشي بحال البلاستيك ما كيتحللش. إذا تخيي لي ديشي، تخيي لي ديشي هو فرز النفايات. لي غونجي هو التخزين، دون دي صاك، يعني تخزين النفايات في أكياس ووضعها في إلي ميتر على بوبيل، يعني وضعها في سلة المهملات، كوريسبوندون دون لو فيد دو لو لأجل استردادها، يعني إعادة تدويرها. آخر حاجة إيفيتي دو جيتي دي ديشي دون لا ناتير، تجنب رمي النفايات في الطبيعة، مثلا في مصادر المياه وخزانات المياه. كما تلاحظون هاد الصور معبرة، ونحاول إلى حصة أخرى نحاول نوضحو أكثر.